السلام عليكم اخوان كافة محبي ومتابعي قناة تربية الحيوانات. اليوم مثل ما راح نراويكم عندنا حالة مستعصية انه حمامة اول مرة توضع البيض وصغيرة بالعمر، فلذلك انه البيضة يعني صار عندها صعوبة بالمبيض بوضعها. فالحمد لله والشكر مثل ما تشوفون الحمامة صارت تقريبا اكثر من 3 ايام و 4 ايام تحاول انه توضع البيضة، ولكن الحالة صعبة عليها، فاضطرينا نقدم لها المساعدة وقمنا الحمد لله والشكر بمساعدتها. ومثل ما تشوفون ان شاء الله يعني العملية بسيطة، بس مجرد انه لازم احنا نقدم لها المساعدة مثل بعض الحالات اللي تصير اثناء الولادة مستعصية تحتاج مساعدة او دكتور. فالحمد لله والشكر مثل ما تشوفون قدرنا نساعدها بسهولة، وحتى ما تموت الحمام ونحافظ على صحتها. وقدرنا مثل ما تشوفون هاي البيضة احنا قدرنا انه نطلعها بسهولة، بس مجرد قدمنا لها مساعدة. يعني لو عايفية بدون مساعدة انه لا راح تخلي خطية توضع البيضة ولا راح تظل عايشة، فلذلك دخلنا وقدمنا لها المساعدة. والحمد لله مثل ما تشوفون بعد ما طلعنا البيضة خليناها بهذا المكان حتى شني تستقر وترتاح وترجع صحتها ونشاطها ان شاء الله. أتمنى لكم موفقية وحياة سعيدة. تحياتي للجميع. شوفوا شلون يعني خطية كلش تعبان الحمامة بسبب تأخر البياضة. شكرا لكم، مع السلامة.